السلام عليكم. لا فلترينا بال easy، غادي نمشيو غنصيبو merge to sorted list هي السادسة. اول حاجة اش عطينا جوج ديال linked list، جوج ديال linked list اللي هما كل وحده تيبانو هنايا. مثلا list واحد فيها واحد وجوج وثلاثة، هنا كيبانو بحال ال array، ولكن هادو راهم linked list. غنوضح اش نقول دابا هنا اللي ما عارفش linked list. دابا ال array مثلا نسميوه هنايا مثلا واحد ال list تساوي مثلا واحد ثلاثة مثلا خمسة. ال array مخزنين حدا بعضياتو في ال mémoire. مثلا هذه الا كانت مثلا x zéro واحد، هذه هي راه x zéro جوج، هذه راه x zéro ثلاثة. في ال linked list، ال linked list لا تيكونوا مثلا نديرو هنا مثلا هنايا درنا قلنا واحد ثلاثة خمسة، مثلا هذه كاينة في ال x zéro مثلا 10، هذه مثلا في ال x zéro 100، هذه مثلا في ال x zéro ثلاثة. ولكن كيفاش كيكونوا مكونيكتين مع بعضياتهم؟ هي يعني كتشد مثلا هاد ال x zéro 10، x zéro 10 مثلا شنو فيها؟ فيها القيمة واحد، ولكن فين كتشير؟ كتشير لل node الثانية. هادو دابا node، تتشير لل node الثانية اللي هي ثلاثة. ثلاثة فين كاينة؟ كاينة اللي هي x مثلا zéro 100 قلنا، ثم هذه هي كتشير لل node الثالثة، ال mémoire ديال ال node الثالثة اللي هي x zéro مثلا نديرو هنايا ثلاثة، x zéro ثلاثة. كاين الاختلاف، ما مرتبينش بحال ال array عادية، هادو مختلفين، ولكن باش مرتبطين مع بعضياتهم كتصيب بحال انت مثلا كيما هنا حاطين هاد ال list node هو اللي غنصوبو به هاد linked list. دابا شنو عطينا هنايا؟ عطينا ال value next، ال value اللي هي هادي، وال next اللي هو كيكون يشير مثلا لهذا. ثاني بالنسبة لهذا ال value اللي هي ثلاثة وال next كيشير لهذا. بالنسبة ثاني لهاد الثالث ال value اللي هي هاد القيمة هادي خمسة وال next كيشير، حنا ما غندخلو ليه حتى حاجة هنا، واخر واحد غيبقى يشير ل None، يعني هنا غتحبس ال while. نكملو نمشيو نكتبو شي لعبة ونوضحو فيها مزيان. مثلا هنا بلاتي عطينا هما هذا هو كما قلنا، غادي نمشيو لهنا غنديرو واحد ال class سميتو list node، واحد ال class سميتو list node، غندير define ديال init، ثم غنديرو self، قلنا الفار نخليوها اوتوماتيك كتمشي by default كتمشي ل zéro كتبقى تساوي zéro، وال next by default كتساوي None، ثم ال self dot ال value كيتساوي هاديك ال value، القيمة ديال ال value إلا عمرناها حنا بشي قيمة غتولي تساوي هاد القيمة، ما عمرناهاش غيبقى يتساوي ال default ديالها اللي هو zéro. self dot next كيتساوي ال next اللي تا هو إلا عمرناه غيتساوي داك ال node اللي جاي من بعدا، ما عمرناهش غيبقى يتساوي None. دابا هنا فين قلنا بلاتي هنا، دابا هنايا قلنا عاد درنا هادي هي تاهي نوضحوها كيفاش دابا هما راه حاطينها بهاد الطريقة هادي، حاطينها هما دايريلك مثلا ال list واحد ودايرين تتشير غير الواحد والثلاثة والربعة، ولكن هي في الحقيقة راه بحال ما هكا، راه هي هادي ال list الأولى بحال مصوبين ال class الأول اللي هو هذا معيطين عليه، ياك معيطين عليه معمرينو باش معمرينو بالواحد، قلنا فين كيشير ال next ديالو معمرينو بال list الثانية، ال list الثانية تا هي معمرينو بالقيمة ديالها اللي هي ثلاثة، ولكن فين كيشير دخلنا فيه تا هو ال list الرابعة، ال list اللي تابعها، ودخلناها بال class، يعني class في class في class، كتبقى تشير مثلا هذا هو عمرناه بال value وال next عمرناه بهذه هي اللي هي تا هي ال class list node باش يبقاو متصلين مع بعضياتهم. دابا مثلا هذه هي، هذا هي كاملة. حتى هنا القوسين غير الاولى باش عمرناها، درنا فيها ال value ديالها اللي هو 1، ثم ال next ديالها درنا هادي اللي هي غير هادي ها هي، ثم الثانية اللي هي هاد 3 هادي درنا ال value ديالها اللي هي 3، ثم ال next ديالها عمرناها بهادي، ثم هادي تا هي درنا ال value ديالها اللي هي 4، ثم ال next ديالها خليناها by default none. نمشيو دابا نحطوها تما كاين عندنا في سميتو في الكود. غنجيو لهنا نديرو مثلا list 1 اش كتساوي؟ list 1 كتساوي list node القيمة ديالو اللي هو 1، ثم ندخلو فيه ال list الأخرى فين كيشير next، كيشير ال node الثانية اللي هي حتى هي 3 قلنا، ثم هذا فين كيشير تا هو هاد ال node الثالث كتشير تا هي تتشير تا هي ال list اللي هي ال node الثالثة اللي هي القيمة ديالها 4، ولكن هادي ديال 4 ما كتشير حتى لحاجة، أنا نخليوها تاخد by default none. نمشيو لل list اللي من بعد منها، مثلا هادي 2 حتى هي نديرو فيها list node، مثلا نحطو حنايا هنا 1، ثم ال list node حتى هي كتشير لواحد ال node واحدة أخرى اللي هي مثلا نديرو فيها حنا مثلا 5، ثم حتى هي هادي كتشير واحد ال list node واحدة أخرى اللي هي مثلا 6. هادي هي اللي هادي هما قصدو بيهم، هادي هي هاد ال array هادي راه هي هادي، هي هاديك اللي درنا حنايا في سميتو اللي عمرنا هنا، وماشي array، هما هنا ما عاطينش array، عاطين linked list. بغيت غير نوضحها باش اللي ما عارفش linked list يفهم شويه، راه ما داكشي اللي سميتو. فين غنمشيو هنا دابا؟ غادي نمشيو دروك هنا غادي نديرو واحد سميتو واحد ال variable نسميوه حنا dummy مثلا، ونعيطو على list node ونخليوه بحال ما هكا. دابا هذا اش غيدير؟ هذا اش غتولي فيه ال dummy؟ غتولي فيه ال value، حيت ما عطيناه هنا حتى قيمه، ماشي بحال هنايا عطيناه مثلا عطيناه واحد القيمه ال value، ثم عطيناه فين كيشير هنا خليناه خاوي، يعني غيشد ال value 0 وال next ديالو غيكون none. ثم غادي نديرو واحد ال current باش نتراكيو حنا فين كاينين، اللي هو يكون تيتساوي هاد ال dummy هذا، يعني دروك هداك الشيء اللي كاين هنا ولا تيتساوي حتى هذا ولا بحال بحال، غير باش نحافظوا على هذا وما نقيسوش، ولينا هذا تيتساوي داكشي اللي كاين هنا. واخا دابا غنديرو ال while ديال list، while list 1 and list 2، ما حد كاين list 1 و list 2، يعني ما عندهم جوج باقيين فيهم، باقي ما وصلناش ل none. غنديرو if list 1، هنا هما طالبين منا باش نوضحو هاد اللعيبة، مثلا عطاوك هادي هنايا، مثلا عطاوك هاد جوج ديال linked list، مثلا list 1 و list 2، هادي مثلا تتساوي 1 3 4، وهادي مثلا تتساوي 1 2 5. خاصهم يكونوا مسورتين، متجيبش 4 تحطها هنا، راه كاين sorted list، يعني هادي مسورتية وهادي مسورتية، غير هي ماشي بالضروري تكون مثلا هادي تتشبه لهادي، غير هادي تقدر تكون هنا 1 تكون هنا 9، هذا هنا 15. المهم الأعداد غاديين بالتتابع. كيفاش غنردوها حنا؟ خاصنا نردوها بحال هكا 1، ثم نجيبو الواحد الآخر، ثم هنا غنجيبو 2، وعاد 3، عاد 4، وعاد 5. هنا غنديرو if list 1 ديال value، داك القيمة اللي في ال list 1، يعني ال list 1 اشناهي؟ هي أول وحدة، مثلا ال list 1 اللي هي أول وحدة اللي هي هادي، القيمة ديالها حنا بدينا بالأولى، القيمة ديالها صغر من list 2، صغر من القيمة ديال list 2. غنديرو ال current dot next كيتساوي list 1، يعني دابا مثلا إلا كان هذا هو الصغير يعني هو اللي غنبداو به، غنحطوه في هذا هو، هذا هو دابا مثلا غيبقى يشير لسميتو، غيبقى يشير لهداك ال zéro والتتابع ديالو none غيولي يشير لهاد ال list 1. ثم هنا غنديرو ال list 1 تيتساوي ال list 1 dot next، dot next. علاش dot next؟ دابا مثلا نحنا حيدنا هاد القيمة اللي كاينه في الاولى، مثلا هذا ديال واحد حطيناه مثلا هنا، تبعناه بهذا ديال dummy، يعني خصنا نحيدوه منه باش يبقى عندنا غير جوج، باش المرة الجاية نقارنو هذا حتى هو مع هذا، نقارنو مثلا هذا مع هذا. دوكا قارنا هذا مع هذا، المرة الجاية غنحيدو دابا هذا، حيت الا ما حيدناش غيبقى، خاصنا نحيدو هذا باش نعاودو نقارنو تاني هذا مع هذا، وديك المرة الثانية تاني غنحطو هذا وغادي نقارنو تاني هذا مع هذا، ونبقاو غاديين بحال حتى تسالي ال liste. Else، في الحالة الأخرى إلا كان العكس، liste واحد كان العكس، راه هي بلا ما نكتبو حنايا liste واحد، الا كان نديرو else if ونديرو if liste واحد، راه باينة الا كان ما كان مكبرش منو، راه الا ما كان صغر منو راه يكون كبر منو. ال current dot next كيتساوي liste جوج، وحتى هادي غنديرو liste جوج تيتساوي liste جوج dot next. هنا غنديرو ال current كيتساوي ال current dot next. علاش درنا ال current يتساوي ال current next؟ باش ما نبقاوش في داك الاولاني اللي دخلنا ليه. دابا المرة الاولى كنا في هذيك اللي فيها zéro واحد، من بعد مني اختارينا غندخلو فيها مثلا هذا ولا هذا، من بعد من اختارينا غندخلو هذا ولا هذا، غندوزو ليه باش حتى هو نتبعو بال next ديالو، باش غادي نبدلو ليه القيمة باش كان كيشير. دابا هذا كان كيشير لهادي، الا كانت فعلا اللي هي اللي وراه غيبقى يشير ليها، ما كانتش هي اللي وراه غنبدلوه بجديده. هنا مدرتش تساوي، هنا غنديرو if liste واحد، يعني الا كان مثلا سالينا وكانت وحده صغر من وحده، يعني غنتشيكي واش باقي في هادي اولا هادي. يعني الا كان حنا باقيين في ال liste واحد باقا عامرة، غنديرو ال current dot next كيتساوي liste واحد. Else ال current dot next كيتساوي liste جوج. هنا نتمنى نكون وضحت. مثلا بقاو لنا حنايا هنا وهادو هما بجوج، نديرو هادي مثلا فيها خمسة، بقاو هادو بجوج حتى الاخر غادي يشير ال next ديال مثلا هادي، وهادي by default كتشير لهادي، صاي ديك الساعة غادي نكملو دوك الجوج الاخرين اللي بقاو الاخرين. هنا بلاتي واحد اللعيبة، هنا اش غادي نروتورنيو؟ مثلا liste جوج، هنا اش غادي نروتورنيو؟ حنا بدينا بهذا ديال dummy اللي هو ال value ديالو zéro واحد، يعني غادي يولي عندنا حنا مثلا بأول مثلا قبيلة درك درنا غيولي بهذا zéro، وعاد نتبعو بواحد، وعاد نتبعو بواحد، وعاد جوج، وعاد ثلاثة، وعاد أربعة، وعاد خمسة. يعني هذا هو الرأس ديال liste. فحنا ما خصناش نبداو من هنا، غنبداو من هنايا من الواحد، يعني غنديرو ال next ديال هذا، هذا فين كيشير لهذا، يعني غنروتورنيو حنا ال next ديال هذا. غنجيو لهنا غنديرو return dummy، بلاتي، return dummy dot next. واخا غنمشيو لهنا غنديرو s كتساوي solution، هنا نديرو result s كتساوي merge to list، غنديرو liste واحد، liste جوج، ثم غنديرو هنايا نديرو ال while ديال result، وغادي نبرينتيو f باش نديرو داكشي formatting string يجي واضح. عندنا result dot value حيت حنا بغينا نبرينتيو غير القيم، ثم اننا مبغيناش نقزو سطر، يعني غنديرو ال end حيت ال printf غتنقص سطر مباشرة بلا ما سميتو، بلا ما تبرينتي، بلا ما دير سميتو، واخا ما ديرش new line. وزائد انا مثلا ملي غنبرينتيو هاد ال res value، ال res غتكون تشير الاولى اول رقم، ولكن حنا فاش تعاود ال while خاصها تنقز للثانيه، حيت الا ما درناش تنقز للثانيه غتبقى ديما في الاول واحد. Next كتساوي، لا، ال res كتساوي ال res dot next. واخا نتشيكيو هادشي اللي كتبنا بعدا. واحد، واحد، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. شي ترتبات هنا ولا الواحد من واحد، جوج، واحد، واحد، ثلاثة. مثلا دابا هنا هادي دابا غنديرو فيها حتى هي linked list، نزيدو فيها ال node واحدة أخرى، اللي مثلا نعطيوها حنا 10 ونزيدو واحدة أخرى نعطيوها مثلا. الا بلاتي نعطيوه مثلا 20. دابا خاص يبقى غير الترتيب، واخا ما يكونش الواحد جوج ثلاثة يعني مرتبين، ولكن يبقى الترتيب ماشي بالضروري يكونوا متابعين. دابا هنا الا درنا رانا غادي تصيب هنايا 10 و20 هادو في الاخر. علاش؟ حيت في الاخر ملي سال هاد، حيت قلنا لي حنا while واحد linked list واحد ولا جوج خاصهم يبقاو بجوج محدهم فيهم. حنا ملي غيبدا غادي مع الثلاثة والثلاثة غيوصل هنا غيحبس، حيت وحدة حبسات ولات كتشير None. فاذا غيخرج من هاد ال while، غيجي هنا غيتشيكي واش ال list واحد باقي فيها. اذا ال list واحد ما بقاش فيها، هنا ما غاديش تحقق هاد الشرط، غيدوز لهاد الشرط هذا، غيتشيكي غيصيب ان ال list واحد ياك هي هنا، اما ال list جوج يعني مباشرة ال list جوج باقي فيها، حيت هنا خرجنا else ال current next ديال list جوج، ال current next يتساوي list جوج. غيجي هذا غيولي يشير لهاد ال node، وهاد ال node هادي مباشرة هي راه كتشير لهاد ال node، غيبقى الكمالة ديالها. نشوفو داكشي هنا تيستيناه، هنا خدام مزيان. نمشيو دابا نبوشيو نحكمو عليه هنا. صافي، في هاد ال case عطاو هادو خرجت صحيحة، في ال case الثاني خاوية، في ال case الثالث فيها غير zéro. هنايا صافي عندك هنا. هادي نتمنى نكون وضحتها بالمزيان. يعني ال class الاول فيه ال value ديالو كيشير لهادي، وال next ديالو كيشير لهاد الثانية اللي صايبنا هنا، ثم هاد الثانية هادي ال value القيمة ديالها اللي هي 3، وال next ديالها اللي هو هذا كيشير لهاد ال list هاد ال node هادي. الاختلاف ما بين ال linked list وال array، ال array كاينين مساتفين في ال memory، ال node ماشي بالضروري يكونوا مخالفين، ولكن وحده كتشير للاخرى. صافي هنا نتمنى داكشي يكون واضح.